شيفور طوموبيل، شيفور جيب 4x4 مسكينه تتلكع ناضيه essence. راك عارف عندنا اللي هي l'essence غالي، هنا l'essence رخيص. المازوت شحال داير هنايا؟ 30 ريال و 30 ريال المازوت. قول لي هي تقريبا دايروا قريش 20 درهم في المغرب ولا ما عرفت شحال. وهنا رخال شحال داير اخويا؟ راه قرا عامين ما مشيتش للمغرب. شي 240 ريال واقيلا 200. ما جاب 240 30 ريال. اقول لي كي درتي ليها. نسوق واحد السيد شيباني الله يعمرها سلعه، دايرني اكثر من ولده. سعودي. وكان سعودي الله يعمرها دار. بغيتي ندوزوك حتى دابا تهضر معاه ندوزوك. مهلي فيه بعدا. الله يعمرها سلعه. سي سي الله تندوزوك بالله. ابو خالد السلام عليكم. هلا ابو خالد، وشلونك؟ عساك طيب؟ عندي خوي بده يسلم عليك من ايطاليا. ها السلام مرحبا، حياك الله. كيف حالك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، كيف الحال؟ الحمد لله يا ربي لك الحمد. مهلي فيك هذا شوية ولا والو؟ يقول زعما انا واش تهلا فيك يعني انت معتني فيك ولا لا؟ انت؟ ايه لا ما يحتاج، هذا اكثر من ولدي هذا. راجل زين ولا لا؟ لا راجل قد على ما قال وزنه، على ما قال مرتين. بيض الله وجهك يا ابو خالد. لا والله رجال الله يخلي له صحيحته ويخلي له والدته. لا والله العالمين. والله يستاهل المدح ويستاهل الخير كله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. هذا دابا راه كفيلي، هذا كفيل ديالك، هذا كفيل ديالي. تهلا فيه، تهلا فيه مسكين. والله يا خويا راني مهلي فيه اكثر من الوالد، مهلي فيه اكثر من الوالد. هذا السيد هذا هو اللي جبدنا من المغرب، هذا جبدنا من الحرب، هذا هو اللي جبدني من الحرب. الحرب هذا هو اللي جبدني من اي وتتحرر الطيرة بقرب موراكم منك للشمس العفو. واخويا طريق تنفكر انايا دابا تقلب هاد الكاميرا هادي، تنفكر دابا خويا طريق للطاليان كيفاش زعما من هنا شي طريقه. كاينه واحد الطريقة. وانا مزوق. والله الا انا مزوق عتق خويك. الا كان يسني لك الكفيل دير visa touriste ويسني لك ولا راه يخليك تمشي مكلف بك بكل شيء. دابا ما بغيتش نكرفس السيد، ما بغيتش نكرفسو ونجرجرو معايا. دابا السيد ما دار. دابا علاش بغيتي الطاليان مهلي فيك اصاحبي السعودي؟ اش بغيتي اصاحبي؟ واخويا بغيت نشوف اوروبا، باغي نشوف اوروبا انا، واخا نجلس فيها غير 3 شهور ونرجع ليه. إيه طلع touriste اصاحبي. طلع touriste من هنا. واش مهلي فيك السعودي؟ مهلي فيا الله يعمرها سلعه. وبقى معاه اصاحبي. واه الطاليان شوية ناقص، هادشي علاش الطاليان شوية ناقص مزيان. التليفون خصني نبدلو هذا. يا قول للسعودي يشري شي تليفون واعر، شي ايفون. وراه هو اللي شاري لي هذا، والله الا هو اللي شاري لي هذا بالله. واش لاباس عليه؟ شوية ماشي بزاف، شوية. شحال تكون عنده؟ شوية ها؟ شحال عنده في البنكه؟ شحال عنده في البنكه؟ وتقريبا شنقول لك مغربية وتكون واحد 40 هكاك. صافي. شي 40 مليون. صافي. شي اللي عنده. مسكين راجل كبير retraite، ما راك عارف. retraite هنا عنده تقريبا retraite ديالو تقريبا شي 2 المليون في الشهر. لا والو، كانت ميتة له المراة شحال هادي وتزوج بشي مغربية وطلقها. داكشي باش عز عليه المغاربة، المغربية جابت لي حب وتبن. ماشي مغربية جابت لي، راه كاينين بنات الناس وكاينين بلاد الحرام اخويا. هنا والله ما بقيت اخويا طريقه الرضا نقول لهم انا مغربي، نكذب عليك. بقيت الرضا نقول لهم انا مغربي والله. حنا ما نعموش كلشي، كاينين بنات الناس اللي تيخدموا نيشان، ولكن اخويا تمشي على القهوة ديال الشيشة والله العظيم اش غنقول لك، وتكره تقول انا ماشي مغربي. وانا هنا تلبس الثوب وتلبس القطرة ديالهم وكل شيء. ها لبسها، ها هي، ها هي غا باش ما نتسماش انا مروكي. ها هي، ها هي اخويا طريق راه باش ما تبانش مغربي. باش ما نبانش اخويا مغربي، تنبقى نهضر الهضرة ديالهم. مرة تيقول لك شكون انت، نقول لهم انا يماني. قول لي مغربي، قول لي مغربي. ويا خويا راه صاحبي راه تيبقى تقول له مغربي. والله المغرب زين عندكم عيال. ودابا تنشوف المشكلة يا خويا قسما بالله الى خليني غادي نبقى دوي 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 قول قول قول. والسيد قسما بالله 30 عام هو تيمشي للمغرب، هذا مساري المغرب اكثر مني انا. والبنت والام تتبقى توصي على بنتها، تتوصي على البنت، انا عندي البنت وكي درتي ليها ولا حشومه صاحبي كاع، وعيب عيب صاحبي. المغرب عندنا راه كاينين شي ناس مزيانين وكاين شي ناس راه ما بقاش فيهم ما يدار مره. والام تتوصي على بنتها. كيفاش توصي على بنتها؟ ما تحتاجش، راك عارف انت هي هنا السعوديين اش تيديروا في المغرب. اش يديروا؟ والو، قول لي اش يديروا. شوف اخويا، راك عارف تقطع هاد ال partie هادي وغادي تحطها. شوف، انا عارفك راه متبع الفيديوهات ديالو كاملا، شوف كاملين متبعهم. شوف، انا ما عارف والو، واش راك عارف، راه تسير لاكادير وتشوف راهم فاكادير، كلهم فاكادير، تلقى القصوره ديالهم ما تيدخلوا لهم غير الناس، ها غير المليح، غير الحليب، غير الرزق، غير النعمة هي اللي تدخل تما. واش طايحين؟ ويصايقوا. واش طايحين على السواعده؟ طايحين على السواعده. يا صاحبي، طايحين السواعده يا صاحبي، طايحين السواعده والفلوس، العاقه فلوس. العاقه النيت. فلوس نيت، فلوس نيت. دابا واحد الوحدة كنت هضرت معاها، قلت لها دخلنا عليك والله دابا انت اش تديري في خدمتك؟ قالت لي تمشي نهار القهاوي وصافي. القهاوي تمشي تقهوى في القهاوي ديال الشيشة. دابا السعودية انفتحات، ما بقاتش كما كانت. السعودية انفتحات مرة، غتولي كاع احسن من اوروبا. ما نعرف سيدي واش هادشي بصح ولا كذوب. كريستيانو رونالدو راه صافي راه. كريستيانو رونالدو بلبلها هنايا، وحمد الله راه غيجريو عليه من الاتحاد، قال راه جريو عليه كاع. اللي شايفوه. ما نعرف ولا شيفور مسكين ولا ما نعرف، راجع عنده بنزيما هو يهز شوكته بحالو والله العظيم. الخدمة كاينه في السعوديه، الخدمه. خويا كاينه الخدمة هنايا، ماشي ما كايناش، ولكن ال salaire شوية ناقص. راه اللي يجي خدمة مثلا يجي يخدم في مطعم ولا شيفور ولا هادي، حقاش هذوك البنغاليين الباكستانيين طيحوا السوق مره، هذوك مطيحين السوق في خطره. تيخدم شحال تخدم على الاقل تخدم ب 1600 2000 ريال سعودي، تقريبا 5000 درهم. 5000 درهم، 5000 درهم هي باش تخدم. يطير تاعي يكذب عليك الكذاب اللي يقول لك شي شيفور خدام مليون ولا هادي. كذا الشيفور هو الدليل هنايا، خدام تقريبا 5000 درهم في الشهر وياكل منها، وياكل منها الكرا ما يكريش منها، ولكن ياكل منها. انا ما كاري ما تناكل منها ما حتى حاجه، ناكل من عند هذا السيد هذا جالسين غير الراحه. كاين 3 ايام 4 ايام ما نخرجش من الدار. صافي، هذا بغى يمشي على الطبيب ولا بغى يمشي شي بلاصة صافي تدي. الطبيب وتمشي نتقدم من السوق الخضرة وصافي وترجع في حالتي. كنت جبت واحد السيدة حتى هي مسكينه كانت من بنت كازا، هي خدامه معنا حتى هي تطيب لنا الماكلة، جالسين مرتاحين.